يقول باللي هو ما كانش مع هذا القرار. نتبعوا هذا التصريح في ميكروفون وليد ونولوا للبلاطو. حال حنايا ما عندنا حتى حاجه، ما programmينا حتى حاجة باش نلعبوا بنهار الخميس. حنا ما نسمعوش القول، هذه فيدرالية كاينه وكاينه la ligue. حنا par écrit هو الصح، l'écrit. حنا l'écrit ما بعثنا لهم والو، راك فاهم؟ والمسير الاول تاع la ligue monsieur قرباج يقول باللي الاربعة باللي راه يتسير ماشي في فريق، في ملهات. انا نرجع له اليوم نقول له الاربعة عندها رجال، ولا أربعة عندها ثلاثة رجال خير من رجال تاعك كاع اللي عندك أنت. حنا عندنا الجمهور تاعنا وفي الفريق تاعو. حنا نسيروا في فريق اللي عنده قيمة في الجزائر. فريق هذا مدينة الاربعاء، فريق مدينة كبيرة تبان صغيره، عندها رجال كبار، والاربعة عندها تاريخ، فهمت؟ وانا نقول له باللي اليوم انت programmer بالخميس ولا كيما حبيت، حنا وربي وفقنا والنية تاعنا مشات، والاربعة فيها رجال. حنا ما عندناش ملاهي، حنا عندنا فريق شريف، وفريق هذا فيه الناس اللي يقدموا الفريق. والاربعة ما راهيش من اليوم، الاربعة راهي من 1941 في 28 فبراير، وسبعة اللي créaو هذوك كاع رجال الله يرحمهم، فهمت؟ في بالرحمة تاعهم هذوك اللي créaو الاربعة، هذوك رجال وتعبوا على الاربعة باش الاربعة وصلت اليوم. المجهود تاعهم ما تقوليش ملاهات، هذوك رجال اللي كانوا اللي خدموا الاربعة ومازالهم رجال كاينين، ولادهم كاينين. وحنا ما عندناش التنوفيق في الفريق، في ال football ما كاينش التنوفيق. اذا كما شاهدنا تصريح ساخن لجمال عماني اللي وافقك الراي تقريبا.